وهاي يا حلوين، شلونكم؟ اخباركم؟ شلونكم؟ زينين؟ طبعا اليوم قررت انه اسوي سحب على ثلاث حيوانات، والثلاث حيوانات هن اول شي ال blob الاخضر الهلامي الفضائي، وثاني حيوان هو القط القوطي اللي هو هذا اللي طالع قدامكم بالصورة، وثالث حيوان هو الفروي الوردي اللي طالع عندكم هم بالصورة. طبعا المركز الاول هو الفضائي الاخضر الهلامي، والمركز الثاني القط القوطي، okay، والمركز الثالث الفروي الوردي. وطبعا اذا تردون تشاركون لازم شو تكتبولي؟ تكتبولي تم، تكتبولي اسماءكم وارقامكم، okay. واني راح اختار عشوائي، وطبعا الحيوانات مو لشخص واحد، لثلاث اشخاص، okay. مثلا اني طلعت لي بنوتة اسمها ندى. ندى هاي طلعت المركز الاول. من بديت اختار عشوائي هي طلعت اول وحدة، فراح تفوز بال blob وهكذا. okay حبايبي، okay. وبس والله هذا كان فيديونا، ان شاء الله فرحتوا واستمتعتوا، ومع السلامة. وان شاء الله راح اعلن الفائزين، okay، او الفائزات او الفائزين باختصار، okay، بعد يوم، يعني باختصار باكر راح ابدي اختار عشوائي، okay، وراح اعلن الفائز، لو باكر لو عقبه على حسب كثرة التعليقات، لان اكو ناس هواية تريد تشارك، اكو ناس تريد هالحيوانات، اكو ناس ما تريدها. اللي ما يريدوها اهلا وسهلا، واللي يريدوها هم اهلا وسهلا، بس اكو ناس محتاجة هاي الحيوانات، اكو ناس بعدها جديدة باللعبة، واكو ناس انباقت حيواناتها فمحتاجة الها، واكو ناس تحتاج هاي الحيوانات بس على مود حيواناتها تكثر. okay حبايبي، okay. وان شاء الله مثل ما قلت لكم اعلن الفائزين، okay، او الفائزات بعد يوم او يومين او 3، okay. اتفقنا؟ اتفقنا. وبس والله، مع السلامة يا حبايبي.